Yusuf, would you Yes, darling. Come here, please? Yes, darling. What is the matter with you today? What is the problem today? Nothing. All I am sad, Florence. But why you're always sad? I don't know. I don't know what I can to talk about you. You have a message for the world? Yes, I have message for world. Yes, I am very sad about situation in Syria. And I heard something about Kuwait. I cannot believe that. I cannot believe that. Why Saudi and Kuwait to close the border and face Syria? It's a terrible thing. I know that. So we have to pray for our leader that. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. والله يا جماعة، والله يا جماعة، يعني ما راح اطلع بهالأزمة الا بجلطة، او اطلع بشي مرض سكري، او اطلع بشي يعني بصرع او جنان. والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم يا جماعة، يا جماعة، لا حول ولا قوة لنا إلا بالله، لا حول ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. يعني والله العظيم بتوقع انه اعظم دعاء لازم هلا ندعيه: اللهم يا رب، اللهم يا رب ارزقنا نخوة مثل نخوة الكفار. اللهم يا رب ارزقنا نخوة مثل نخوة الكفار. اللهم يا رب، اللهم يا رب تبلي اعداءنا بحلفاء مثل العرب. اللهم تبلي اعداءنا بحلفاء مثل العرب. يعني انا اقسم بالله العظيم مش مصدق، مش مصدق، مش مصدق. يعني انا بعرف انه بشار الاسد بهالزمانات قال انه انصاف الرجال، هؤلاء هم انصاف الرجال، واحنا تعرف يعني صار انه لا عم بيحكي وما بيحكي وبيغلط وما بيغلط، صرنا يعني وقفنا مع شو اسمه ضده يعني بهالكلمات. لكن صدقت يا بشار الاسد، والله العظيم كمان مو انصاف الرجال، فاقدين الرجولة نهائيا. بس في إلي كلمة إن شاء الله بالصوت يوصل لابن هالعرصة وابن القحبة وابن الفلتانة وابن الشلوكة. النائب الكويتي امبارح عم بيقول إنه إحنا ما بنقدر نستقبل السوريين لأنه السوريين شو اسمه؟ لأن السوريين فيهم مرض نفسي أو فيهم يعني مرض نفسي بسبب الحرب وخايف يأثروا على أهلنا. احنا ما فينا مرض نفسي يا ابن 60,000 اخو قحبة. احنا بنمرض شعب كامل، احنا بنمرض لك، بنمرض العالم، لك احنا الشعب السوري ولك. اما انت اللي عم تقول عن السوريين فيهم مرض نفسي، لك السوريين عم بيحاربوا عنك شان ما يجيبوا لك ايران والفرس يلعبوا ويتمتعوا على اختك، يتمتعوا على امك. لك بطلتوا تخجلوا انتوا، بطلتوا تستحوا انتوا، بطلتوا تخافوا من الله انتوا، مسكرين الحدود. لا حول ولا قوة الا بالله. عم نغرق بالبحر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عم تنزل علينا الصواريخ كمان، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طيب اتركونا يا عمي، اتركونا بحالنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله لو ماين أنا لو بمون على الجيش الحر والجبهات الإسلامية يلي بسوريا، بقول لهم يا عمي وقفوا، وقفوا دخيلكم أخي، خلينا هسه نتفق مع بشار الأسد، نغزو العرب، نغزو الكويت، نغزو السعودية. لك مالكم خير إن شاء الله. العالم عم تغرق بالبحر يا جماعة، العالم عم بتموت، العالم عم بتموت يا جماعة، اتقوا الله. لك يا أخي والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم أخي خذونا لعندكم إن شاء الله، بنبسطكم، بنبسطكم، لا تخافوش. شو خير إن شاء الله؟ بطلتوا تستحوا. واحد بدور السوريين مرضانين نفسيا، واحد دور ما بعرف شو اسمه، بدنا نعمل انتخابات لبشار الأسد ضمن مراقبة دولية. انتوا بدكم تكسروا الهلال الشيعي على حساب الدم السوري. ليش تركتونا بمنتصف الطريق؟ ليش؟ والله عيب. شو بدي بالطون والساردين اللي بتبعت لي اياه على الزعتري؟ شو بدي اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، والله لا يجيكم بلاء، اقسم بالله العظيم لا نشوف نار الخليج من بلدي بصرة. مو هيك؟ هاي الكفار، مش انتم بتقولوا كفار؟ انتم مش بتقولوا عن دول الغرب انهم كفار؟ ماشي، هاي الكفار. اليوم الشرطة الألمانية عم تشتكي من وجود كثرة المساعدات في الشوارع اللي جابوها الألمان لاستقبال السوريين. هذول الكفار يا عم، لك استحوا العالم. والله بكره العالم تغير دينها بسببكم انتم. يفضح عرضكم عرض، يفضح عرضكم، يفضح ولاياكم، يفضح بناتكم، يفضح اهلكم. لكن العالم ذبحونا. لكن انتم مالكم يا جماعة؟ اتركونا يا اخي، يا اخي خلص ما بدكم تكاتلوا معنا، اتركونا. دور. وك والله العظيم انت ما اقضبك النائب الكويتي لادعس عشارب اللي خلفك، لادعس عشارب اللي خلفك. احنا مرضانين نفسيا يا ابن الشلكه، يا ابن الشلكه، يا ابن العاهره. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم. What I can do to say for my Florin, what I can do to say? I am very nervous about this, about situation in Syria. It's a terrible situation. Thank you very much for expressing your Very opinion. situation is bad. It's very bad, and we hope that much can be done to help. Many people are trying. So thank you so Thank so you. much. Thank you.